Salut chers élèves et merci de me rejoindre pour cette nouvelle vidéo dans laquelle on va vous expliquer un nouveau cours qui est la lumière et couleur, la dispersion de la lumière. Donc soyez attentifs au cours de cette vidéo et cette leçon concerne les élèves des deuxième année collège. C'est parti. Donc au début, on va parler sur l'arc-en-ciel, qui est un phénomène naturel. Donc l'arc-en-ciel est une bande de couleurs en forme d'arc. يعني قوس قزح، وأكيد أننا جميعا كنلاحظوا هذه الظاهرة الطبيعية في الفصل ديال الشتاء، واللي كتكون لي من عدة ألوان على شكل قوس qui apparaît dans le ciel lorsqu'il pleut، واللي كيظهر لنا يعني في السماء فاش كتتساقط الأمطار، et que le soleil est bas sur l'horizon، وفاش كتكون الشمس يعني في الأفق. Donc dans cette vidéo on va essayer de répondre à cette question: comment il se forme؟ كيفاش كيتشكل لنا قوس قزح. Donc au début on va parler sur la dispersion de la lumière et on va commencer par cette expérience. Donc on dirige un faisceau de lumière blanche. Lumière blanche, par exemple la lumière de soleil, c'est une lumière blanche. Donc vers la face d'un prisme كيف ما كتلاحظوا معايا في هذه الإيماج. Donc هنا خدينا واحد لا سورس دو lumière blanche، واحد المنبع ضوئي كيعطينا الضوء الابيض، وعرضنا هذا الضوء اللي كيعطينا هذا المنبع لواحد البريزم. هذا كيتسمى لنا بريزم اللي كيكون على هذا الشكل هذا، وكيكون مصنوع اما من لو فير اما من ماده الزجاج او بيان من البلاستيك اولا من البلاستيك، وكيكون ترونسبارون واضح. وهنا عندنا واحد ليكرون. اذا هنا غنلاحظوا بعد اجتياز هذا الضوء البريزم كنلاحظوا هنا تشكل عدة ألوان. الألوان التي تتشكل على ليكرون هي هذه، يعني في هذا الترتيب هذا كنلقاو الفيولي، انديغو، بلو، فير، جون، اورانج اي روج. دونك هاد لي كولور هادو هما اللي كاينين في لا ليميير بلانش. دونك comme observation et interprétation, on a, en passant à travers le prisme, la lumière blanche est transformée en plusieurs lumières colorées. Donc هذا الضوء الأبيض عندما يجتاز المنشور كيعطينا أولا كيتحول لعدة أضواء ملونة عندها ألوان. هاد الأضواء اللي كنحصلوا عليها هنا واللي قلت مرتبة في هذا الترتيب كيف ما كتلاحظوا لنا على الشاشة كتسمى لنا le spectre de la lumière blanche. Et dans ce cas, on dit que le prisme décompose la lumière blanche. يعني البريزم قام بتبديد الضوء الأبيض أو التفكيك ديالو، بحيث انطلاقا من الضوء الأبيض لا لوميير بلانش حصلنا على 7 كولور اللي هي الفيولي، انديغو، بلو، فير، جون، اورانج اي روج. وقلنا هاد الشريط هذا اللي حصلنا عليه في ليكرون هنايا شنو كيتسمى لنا؟ La bande colorée obtenue sur l'écran est appelée le spectre de la lumière blanche. كتسمى لنا طيف الضوء الأبيض باللغة العربية، le spectre de la lumière blanche. Donc, les 7 couleurs principales du spectre de la lumière blanche sont هي اللي قلتها قبل، اللي هي الفيولي البنفسجي، انديغو النيلي، البلو الأزرق، لو فير الأخضر، جون الأصفر، أورانج برتقالي، اي روج الأحمر. هي هذه اللي عندكم هنا كتبان لكم على الشاشة. دونك هنا هاد الأضواء راه ما كتكونش منفصلة كيف ما باينة هنا، لا كتكون أضواء مستمرة، يعني ضوء مرتبط مع الضوء اللي محادي ليه، بحيث في الوسط ديال أولا بين كل ضوئين كنحصلوا على واحد الضوء كيتسمى لنا ضوء وسيط واضح. دونك هاد العملية هادي هي اللي كتسمى لنا لا ديسبيرسيون دو لا لوميير بلانش، أولا باللغة العربية تبدد الضوء الأبيض. إذا عندما يتبدد الضوء الأبيض بواسطة المنشور
كنحصلوا على ماذا؟ كنحصلوا على 7 couleurs qui sont le violet, indigo, bleu, vert, jaune, orange et rouge. Donc, comme conclusion, la lumière blanche est une lumière composée. إذا كنستنتجوا بأن الضوء الأبيض هو ضوء مركب بمعنى polychromatique، يعني فيه بزاف ديال الألوان. C'est-à-dire qu'elle est constituée de plusieurs lumières colorées، يعني كيحتوينا على عدة ألوان أو عدة أضواء ملونة qui forment un spectre continu de la lumière blanche. دونك داك لوك سبيكتر اللي قلنا كنحصلوا عليه كيكون ان سبيكتر كونتيني، يعني مستمر، ديك الاضواء ما كتكونش منفصله عن بعضها البعض. اي كوم اون ريمارك، دونك l'arc-en-ciel est aussi un phénomène de dispersion. دونك حتى l'arc-en-ciel كنحصلوا عليه بلا dispersion de la lumière blanche du soleil. غير في هاد لوكا هادي لي غوتليت ضوء اللي كتكون في لو سيل، يعني بعد تساقط الامطار كتبقى لنا بعض القطرات عالقه في الجو اولا في الهواء، هذيك لي غوتليت لي غوتليت هي اللي كتلعب لنا الدور ديال لو بريزم، هي التي تقوم بتبديد الضوء الابيض. دونك l'arc-en-ciel est aussi un phénomène de dispersion de la lumière blanche du soleil sur des gouttelettes d'eau de la pluie. واضح؟ اذا نتمنى نكونوا جاوبنا على السؤال اللي طرحنا في الاول. Comment il se forme؟ كيفاش كيتشكل لنا هاد l'arc-en-ciel؟ دونك كيتشكل après la dispersion de la lumière blanche du soleil ديال الشمس، وباش بلي غوتليت دو دو لا بلوي. هاد لي غوتليت هادي قلت كتلعب الدور ديال لو بريزم، كتلعب لنا الدور ديال المنشور. On passe maintenant à la reconstitution de la lumière blanche. Donc la reconstitution de la lumière blanche en arabe هي تركيب الضوء الابيض، يعني غنديروا العكس ديال العمليه التبدد. انطلقنا من الضوء الابيض وحصلنا على 7 الوان او 7 اضواء ملونه. دابا غنشوفوا العكس، من انطلاقا من 7 اضواء ملونه غنحصلوا على الضوء الابيض. اول من فكر في هذه القضيه هو العالم نيوتن، ودار واحد التجربه في الحقيقه اللي هي بسيطه، اللي هي هذه on met en rotation rapide un disque de Newton. دونك هاد لو ديسك اللي عندنا هنا اللي هو ان ديسك اون كارطون، كيكون من الكارطون كومبوزي دو سيكتور او كولور دو l'arc-en-ciel. كنقسموه ل7 ديال الاجزاء كتكون قد وكنلونوه بالالوان ديال الطيف، ديك ال7 اللي قلنا اللي هي الفيولي، انديغو، بلو، فير، جون، اورانج اي روج. كنمشيو كنحافظوا على نفس الترتيب. دونك في هاد لوكا هادي راه لو ديسك ديالي ايموبيل ما كيتحركش. لاحظوا عندما قمنا يعني تدوير ديال هاد القرص بواحد السرعه كبيره كيفاش ظهر؟ بان بيض. غنحاولوا نقولوا علاش. دونك comme une interprétation, quand le disque tourne, l'œil ne peut pas distinguer successivement les différentes couleurs. يعني هاد الاضواء هادي كتوصل العين يعني بواحد السرعه بحيث ان العين ما كتقدرش تميز بيناتها، وكأن هاد الالوان او هاد الاضواء تتداخل فيما بينها، وإلا تداخلات فيما بينها كتعطينا ما يسمى بالضوء الابيض. وهذا القرص قلت كيتسمى لنا قرص نيوتن. دونك لي كولور se superposent، تتداخل، et on a l'impression de voir du blanc، وحنا كيبان لنا القرص بيض. il semble que la lumière blanche soit recomposée، يعني بحال اللي حصلنا على الضوء الابيض انطلاقا من الالوان ديال الطيف ال7. هاد العمليه هادي كتسمى لنا لا reconstitution de la lumière blanche، يعني التركيب ديال الضوء الابيض. donc comme une conclusion, il est possible de reconstituer la lumière blanche en superposant les lumières colorées du spectre de la lumière blanche. يعني يمكننا نحصلوا على الضوء الابيض بتداخل الاضواء الملونه ديال الطيف الضوء الابيض بواسطه هذه التجربه اللي شرحنا هنايا، او بواسطه قرص نيوتن، لو ديسك دو نيوتن. واضح؟ الان غنتكلموا على لا لوميير مونوكروماتيك. لا لوميير مونوكروماتيك او لا مونوكروماتيك كنقصدوا بها وحاديه اللون. بوليكروماتيك فيها بزاف ديال الالوان كوم لا لوميير بلانش، اي مونوكروماتيك فيها لون واحد. Donc on va commencer par une expérience.
donc on place un filtre coloré rouge. donc هنا عندنا واحد لا لامب، وهاد لا لامب ا لوميير بلانش كتعطينا الضوء ابيض. انا باغي نحصل غير على لو روج، غير على لا كولور روج. هذا علاش هنا درنا واحد الفلتر. هاد لو فلتر شنو كيدير؟ كيابسوربي لي زوتر كولور، كيمتص الالوان الاخرى وكيخلي اولا يسمح بمرور غير اللون الاحمر. دونك كنديرو واحد الفلتر كولوري روج اونتر اون سورس دو لوميير بلانش، هي هاد لا لامب هادي، اي ان ايكران. ليكران هي هادي. ابري on interpose un prisme entre le filtre et l'écran. من بعد كنديرو واحد البريزم entre le filtre et l'écran. وحنا قلنا déjà que le prisme le rôle ديالو هو la dispersion، التبدد ديال الضوء. دونك في هاد لوكا حنا شنو كنلاحظوا ان في لونطري هنايا لا لوميير اللي عندنا لا كولور ديالها روج، و ابري يعني ما اخترقت لنا البريزم حصلنا كذلك على اللون الاحمر، اذا ما تغيرش اللون. دونك اون دي كو سيت كولور اي مونوكروماتيك، احادي اللون، حيت اللون اللي كان عندي قبل ما يجتاز البريزم هو نفس اللون اللي حصلت عليه في ليكرون. واضح؟ باغ كونطخ الى عقلتو في لا لوميير بلونش شنو قلنا؟ هنا كان عندي الضوء الابيض، وبعد اجتيازه المنشور حصلنا على 7 الوان. دونك الضوء الابيض سيت اون لوميير polychromatique فيه بزاف ديال الالوان. دونك comme une interprétation, le filtre coloré rouge transmet la partie de la lumière qui correspond à sa couleur. كيخلي يعني يمر الضوء اللي كيشبه اللون ديال الفلتر. اذا هذا الفلتر روج دونك غيسمح بمرور الضوء الاحمر فقط. الالوان الاخرى شنو غيدير لها؟ اي ابسورب لي زوتر كولور، وكيمتص لنا الالوان الاخرى. اي ليكرون nous apparaît alors rouge، وليكرون كتبان لنا حمراء هنايا. ديك البارتي اللي سلطنا عليها الضوء اللي خرج لنا من البريزم كتبان لنا حمراء. دونك لو بريزم ne décompose pas la lumière rouge، يعني هذا البريزم هذا ما بددناش الضوء الابيض، ما فكوش. on dit donc que la lumière rouge est une lumière monochromatique، يعني هو واحد الضوء احادي اللون. مزيان. دونك دابا غنتكلموا على دي رومارك. لا رومارك الاولى، si on remplace le filtre rouge par un filtre bleu، الا عوضنا هاد لو فلتر روج par filtre bleu ou bien filtre vert كيف ما كتلاحظوا معايا هاد الصوره، on obtient successivement sur l'écran une lumière bleue. هنايا غنحصلوا على واحد لا lumière bleue، وهنايا في لوكا ديال لو فلتر vert غنحصلوا على une lumière verte. Donc ces deux couleurs sont des couleurs monochromatiques. إذا حتى الأخضر والأزرق هي ألوان أحادية اللون. Ce sont des couleurs monochromatiques. واضح؟ La deuxième remarque، le rayonnement laser est aussi une lumière monochromatique. حتى هو كيعطينا ضوء أحادي اللون parce qu'il ne disperse pas. إذا كيف ما كتلاحظوا معايا هنا خدينا دي لازير وسلطناهم على دي بريزم، وبعد اجتيازهم لي بريزم لقينا نفس الالوان ما تغيرتش. دونك لو رايونمون لازير est une lumière monochromatique، حتى هو عباره عن ضوء احادي اللون. اذا غنتوقفوا هنا اعزائي التلاميذ. وغير بالنسبه لهذا الدرس هذا راه مازال ما كملش، حاولت ما امكن نقسمو على دو بارتي باش ما نحصلش على واحد الفيديو لونغ باش ما يكونش ثقيل عليكم في المشاهده. Donc finalement, merci pour votre attention et à très bientôt, Inch'Allah. Merci.